استقبال الحضور الكريم. ستعطى بعد ثواني من الآن إشارة انطلاقة هذا السباق. وهذه الزاوية رائعة جدا بالفعل. الآن كتعطى انطلاقة ديال هذا السباق الثامن اللي يختتم تجمع هذا اليوم جائزة دوتون. المسافة ديال 1750 متر، 11 مشارك. لحد الآن كنشوفوا تقدم جيد من الجهة الخارجية لرقم 4 إيميل شيل، واحد رفقة عبد الغني دعوف. من الجهة الوسطى كذلك تقدم ديال رقم 9 روسيا نابوسكورا رفقة سعيد مديحي. كذلك خروج قوي جدا من جانب رقم 3 وايلد قافا رفقة هشام نجل. الصعود كذلك اللي كنتبعوه من جانب رقم 10 سميح ضام، ودون أن ننسى كذلك رقم 6 فوستات. إذا جيدا الآن تقدم جيد من جانب روسيا نابوسكورا رقم 9 سعيد مديحي اللي كياخذ المبادرة. كذلك الحال بالنسبة لإيميل شيل واحد رفقة عبد الغني دعوف. رقم 3 وايلد قافا رفقة هشام نجل. كذلك من جهة الحاجز كنتابعوا الصعود القوي من جانب رقم 2 سمير ضام. عبد الكبير بالعربي كذلك يحاول الصعود، خروج قوي كذلك تندر تانكو رقم 12 رفقة محمد موسى. الصعود ديال جو البراق رقم 8 رفقة عبد القادر القندوسي. وكذلك برايتلي كذلك رقم 5 رفقة زهير مديحي. من الجهة الخارجية في انتظار الأمتار الأخيرة مدى السباق رقم 4 إيميل شيل واحد في الصف الأول رقم 8 جوال براق. طريقة ممتازة جدا لجوال براق، الخروج القوي ديال تاندر تانكو في محاولة ديال الصعود ديال برايت لزهير مديحي اللي كينتظر الأمتار الأخيرة من الجهة الخارجية. ترقب قوي جدا في الأمتار الأخيرة مدى السباق رقم 4 ورقم 8 في الصف الأول رقم 8 وايلد قافا كذلك في محاولة للصعود رفقة هشام لكجل في الأمتار الأخيرة. مازال كنشوف رقم 4 إيميل شيل واحد عبد الغني دعوف اللي أنا في الصف الأول سمير ضام. رقم 2 رفقة عبد الكبير بالعربي في الصف الثاني، خروج ديال جوال براق رقم 8 في تنافس قوي جدا على مقدمه السباق في الامتار الاخيره. برايتلي يتاخر نوعا ما في الامتار الاخيره. كنشوف الصعود ديال ايميل شيل واحد رقم 4 للان في الصف الاول عبد الكبير عبد الغني دعوف عفوا يتمسك بقوه بمقدمه السباق. صعود قوي من جانب رقم 10 سميح ضام كذلك ينافس بقوه سمير ضام. كذلك رقم 2 محاولين منافسه جو البراق رقم 8 اللي كيخرج في هذا الامتار الاخيره. رقم 4 ورقم 8 في تنافس ثنائي جدا على مقدمه السباق. رقم 4 ورقم 8 خط وحيده في منافسه قوي جدا. جو البراق ربما هو الفائز بعد المسابقه. جو البراق رقم 8 هو الفائز، ربما امر صعب جدا. رقم 8 ورقم 4 إيميل شيل براك و إيميل شيل عفوا وجو